المرشحين لجائزة أفضل مدرب بالقارة الأفريقية للعام 2025، والبداية بالمدرب كورنيسلاف يوريتش، المدرب الكرواتي اللي قاد بيراميدز للفوز بلقبي دوري أبطال أفريقيا والسوبر الأفريقي، المدرب بوبيستا اللي قاد منتخب كاب فيردي للتأهل لمونديال 2026، المدرب القدير وليد الركراكي المغربي اللي قاد أسود الأطلس للتأهل لمونديال 2026، وأيضا المدرب المغربي الكابتن محمد وهبي اللي قاد المغرب للشباب لإنجاز تاريخي بالتتويج بمونديال تشيلي تحت 20 عام، المدرب المغربي طارق السكتاوي اللي فاز طبعا ببطولة أفريقيا للاعبين المحليين، المدرب سامي الطرابلسي اللي قاد نسور قرطاج منتخب بلاده للتأهل لمونديال 2026، المدرب المصري حسام حسن اللي قاد الفراعنة للتأهل للمونديال طبعا بعد غياب عن النسخة الماضية. أما المدرب الأخير فهو معين الشعباني المدرب التونسي اللي قاد نهضة بركان للتتويج بلقب الكونفدرالية الأفريقية.